قالت لي ما تقدر. السلام عليكم ورحمة الله. إطلالة على صحة النخيل فاميلي. شكرا أحبابي وأحبائي وخوتي كامل اللي متتبعي صفحة النخيل فاميلي. احنا غادي ندير لكم واحد الإطلالة قليلة وبسيطة. الاطلس الكبير ديال اوريكا، وحنا دروكا غنتلاقاو مع الدراري صحابنا الاخرين، السي عادل خربوش، السي خالد غنباز، والسي المرابط رشيد، وقائمة طويلة من الدراري. حنا في جبال الاطلس، مناظر خلابة كما كتشوفوا. تلاقينا مع الدراري صحابنا، ان شاء الله غادي نبينوا المظاهر والمناظر الزوينة اللي كاينه في المنطقة، وان شاء الله غادي تحضروا معنا في واحد الدور ديالنا وتكون الامسيه جميلة ان شاء الله. العشية اللي غادي نصوروا معكم بعض المناطق في منطقة مراكش اوريكا. هاد البلاصة تتبعد على مراكش شي 30 كيلومتر ما بين سي فاطمة والاثنين اوريكا سميتها كيماليزي، وهي راه منطقة زوينة باردة. يعني جينا حنا والحباب باش ندوزو واحد العشية هنا، ان شاء الله غادي تحضروا معنا في كلشي ومرحبا بكم. كلهم ما فطروش شبعانين. دابا ناض اللي بغا يمشي يتوضا ويصلي، غادي نصليو شي صلاة جماعية ان شاء الله، وهالعشاء غادي نبداو فيه. دابا نبداو تبعوا معنا. السلام عليكم. حنا ديما معكم، بقاو معنا. صافي غادي نديرو خضرتنا من هنا. جا فيه الماء وفيه كلشي. باش منصوب هذا الخير هذا؟ باش من كل من هي حاجة تدور. اللي في الليل يلاه تعشينا كيما وعدناكم، راه دازت الامسيه زوينة بالفطور ديالها بالعشاء اللي طيبناه بيدينا. تنشكركم على التتبع. The remix, Opium, Sharif, Khalifa, Hussein, DJ Vaughn, Marrakesh to San Francisco, CMP, cheers. جوامالهم هذا حالهم وما صدوا جاهم الخير قوالهم، مراكش بلادهم ولاد احبابهم، اقلوب كبيرة مالك فيها كامل.